السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نحاول نشرح لكم اكزامان ناسيونال دو فان دو فورماسيون ديال كروزوفر. نحاول نشرح لكم اليوم بي ال. هذا الامتحان هذا كان فيه 5 ديال السوايع ديال 2019، كان فيه 5 ديال السوايع. حطوا ليهم البراتيك والتيوريك. حطوا ليهم البراتيك حطوا ليهم 60% والتيوريك حطوا ليهم 40%. غادي نحاولوا على بركة الله نبداو معكم التمرين الاول ديال شنو قالوا. Un poteau de section rectangulaire A fois B fait partie d'un immeuble. Le poteau a une longueur libre de جوج فاصلة 9 متر. شنو كتعني هاد une longueur libre؟ هي L0. Il supportait un charge permanente G. عطيني charge permanente G et une surcharge d'exploitation Q كتساوي 300 كيلو نيوتن. لوبجي الهدف هو نحسبو الفيغياج ديال البوطو وديال السوميل. لي دوني عطينك بيطون اف سي 28 22 ميغا باسكال و اسيا اف او 500. لا لونغور دو فلومباج اي سوبوزي ايغال على لا لونغور ليبر. قالك هاد لا لونغور دو فلومباج كيساوي لينا لا لونغور ليبر. لا لونغور ليبر شحال كتساوي لنا؟ هي 2.9. اذا لا لونغور دو فلومباج غتكون كتساوي لنا 9. هي اي اف كتساوي لنا هي ال 0. اي اف هي لا لونغور دو فلومباج و ال 0 هي لا لونغور ليبر. اذا اي اف كتساوي لنا 2.9. المهم غادي نبداو السؤال الاول. ديمونسيوني لا سيكسيون دو بوطون. شنو كيعني هو ديمونسيوني لا سيكسيون دو بوطون؟ قالك خرج ليا ا شحال كتساوي و بي شحال كتساوي لارجور و لونغور ديال البوطون. قالك ا شحال تكون شحال تعطيك ا وشحال تعطيك بي. حنا نمشيو ندوزو لهنايا. ديمونسيوني لا سيكسيون دو بوطون en supposant que l'élancement لاندا اي فوازان دو 35. عاطينك لاندا كتساوينا 35 وقال لك خرج ليا ا و بي. غادي نبداو نخدمو بعدا اول حاجه ا. غادي بعدا نجيبو داك الشيما اللي عندنا. ها هي عندنايا، ها هي ا. حنا عندنا سيكسيون ريكتانغولير، ها هي نيت راه عاطينها لينا. ها هي ان بوطو دي سيكسيون ريكتانغولير. غادي نخرجو ا ديالنا. عندنا اي اف هي لا لونغور دو فلومباج. لاندا عاطينها هي 35. هادي غطلع الفوق تولي ا كتساوي لنا 2.3 اي اف على لاندا. نشوف كيف درتها. ها هي لاندا كتساوي لنا 2.3 فوا اي اف على ا. غطلع الفوق، لاندا غتهبط لتحت، غتبقى لنا 2.3 فوا اي اف على لاندا. اي اف هي لا لونغور دو فلومباج. شحال كتساوي لينا؟ ها هي لا لونغور دو فلومباج كتساوي لنا 2.9 حيت قالوا لنا لا لونغور دو فلومباج كتساوي لينا لا لونغور ليبر. ولاندا كتساوي لنا 35. ها هي سواء دير تطبيق عددي غتعطيك هي 0.29. ولكن البوطو ما عمر كيكون فيه 0.29 0.28. ديما كيكون فيه 0.20 25 30 35 كيبقى غادي ب5. المهم حنا قربنا ل 30 غادي ناخدو 30. كتساوي لنا هي 0.30 متر. اذا كتساوي لنا هي 30 سنتيم. حنا دابا لقينا حنا لقينا كتساوي لينا 30. اذا غتبقى لينا بي. غنرجعو للشيما ديالنا غنشوفو فين غادي تبان لينا بي. نعم ها هي بي. شفتوها؟ بي ار كتساوي لنا ا ناقص 0.02 عامل لي بي ناقص 0.02. حنا خاصنا بي وما عندناش حنا هاد بي ار هادي. خاصنا بعدا نخرجو بي ار. بلاتي نكتب لكم بعدا علاقه باش تفهموا مزيان. عندنا شنو عندنا بي ار اش كتساوي لنا؟ هي ا موان 0.02 بي ناقص 0.02 ياك. اذا خاصنا حنايا بي ما عندناش او عندنا خرجنا هي 0.30 متر وخاصنا البي ار. بي ار منين نجيبوه؟
خاصكم تبقاو عاقلين على هادي، تكونوا عارفين بلا ان اي على الفا ناقص بي ار فوا اف سي 28 على ياش على 0.9 لامدا بي. شنو هادي؟ اكبر من الصفر. غادي نحاولوا حنا نخرجوا هاد بي ار. منين جات هاد العلاقه هادي؟ شوفوا هنايا، هاي هذه اللي ما بين قوسين، ديروها اكبر من الصفر وخرجوا بي ار ديالكم. حنا غادي نخرجوا دابا بي ار. اذا بي ار فوا اف سي 28 على 0.9 لامدا بي اكبر، هي غتمشي لتما تولي هي ان اي على الفا. شنو تبقينا؟ اذا بي ار شنو تساوينا؟ هادي غطلع الفوق ان اي فوا 0.9 في لامدا بي، 0.9 في لامدا بي على الفا فوا غادي تهبط هذيك اف سي 28 اف سي 28. اذا ها هي بي ار اش كتساوينا؟ كتساوينا هي ان اي فوا 0.9 غاما بي على الالفا فوا اف سي 28. خرجوها ديالنا. شنو كي درنا ليها؟ ها هي عندنا ان اي على لامدا ناقص. اذا بي ار اكبر او تساوي ان اي فوا 0.9 غاما بي على الفا فوا اف سي 28. ما عندناش ان اي وما عندناش الفا. حنا عارفين ان اي شنو كتساوينا؟ هي 1.35 جي زائد 1.5 كيو. هذا 1.35 غضربها في الجي. الجي شحال عندنا؟ نرجعوا لهنايا، عندنا جي. ها هي الجي كتساوينا هي 500. جي كتساوينا 500 وكيو كتساوينا 300. غتعوضها ديرها تطبيق عددي. جي عندنا 500 وكيو كتساوي غتعطيك 1125. ولكن حنايا عندنا هاد اون اي خاصها تكون بالميغا نيوتن، وحنا عارفين بلا 1 كيلو نيوتن كيساوي لنا 10 أس ناقص 3 ميغا نيوتن. اذا غنضربو في 10 أس ناقص 3 غادي تعطينا هي 1.125 ميغا نيوتن ان اي. وما دابا خرجنا ان اي غتبقى لنا الفا، عندنا مجهوله حتى هي وغادي نخرجوها. حنا عندنا في هنايا في البوليك في الشيما عندنا قالوا لك الا كانت لاندا اصغر من 50، صغيره على 50 غتمشي لهنايا، والا كانت كبر من 5 غتمشي هنا. حنا عندنا لاندا يلاه 35، اذا راه صغيره على 50 غادي نمشيو لهنايا. الفا كتساوينا 0.85 على 1 زائد 0.2 لاندا على 35 وكاري. غادي نجيو لهنايا صافي. غادي دابا نديرو هاد التطبيق عددي. الفا كتساوي 0.85 على 1 زائد 0.2 على 35 هي لاندا اللي عطينا على 35 او كاري غتعطينا هي 0.7083. وحنا دابا لقينا بي ار شحال كتساوي. غدير هاد التطبيق عددي ان اي هي 1.125. ان اي هي 1.125 مضروبة في 0.9 لامدا بي. خصك تعرف واحد الحاجة، هذيك لامدا بي شنو كنديرو؟ لامدا بي في الحالة العادية كدير 1.50، ولكن إلا قالوا لك كومبينيزون اكسيدونسيال، يكون وقعت شي اكسيدون ولا شي حاجة كدير 1.15. الا قالوا لكم كومبينيزون اكسيدونسيال، الا ما قالوا لكم حتى شي حاجه ديروها 1.50. حنا في التمرين هذا ما قالوا لنا حتى شي حاجه على، ما قالوا لنا حتى شي اكسيدون، ما قالوا لنا حتى شي حاجه. اذا غادي نقولوا لها نعطيوها 1.50. اذا هانت ان اي هي 1.125 في 0.9 مضروبه في 1.50 على
على الفا. الفا خرجت لنا هي 0.783 مضروبة في اف سي 28. عندنا اف سي 28 هي 22. ها هي اف سي 28 هي 22. صافي دير تطبيق عددي ديالك وغادي تلقى بي ار كتساوي لنا هي 0.9746. عاد غادي تجي لهنايا وغادي تعوض بي ار بالقيمه ديالها و ا بالقيمه ديالها اللي خرجت لك، وغادي تخرج بي ديالك. شوف كيفاش درنا. هي بي ار كتساوي لنا هي ا ناقص 0.02 عامل لي بي ناقص 0.02. اذا بي ار كتساوي لنا 0.030 ا. ها هي ا شحال خرجت لينا 0.030 متر، حيت هادي بالمتر. 0.02 راه بالمتر. هي 0.30 ناقص 0.02 بي هي اللي حنا باغي نعرفو ناقص 0.02. مهم هادي غادي نحسبوها غتعطينا هي 0.28. غتبقى لينا هنايا غادي دير النشر. غتعطيك هي 0.28 فوا بي ناقص 0.28 مضروبة في 0.2 غتعطيك هي 0.0056. المهم غتبقى لك بي ار هاديك غتحولها ليها تولي زائد بي ار زائد 0.056. غتبقى لك هنا 0.028 بي. ها هي. اذا بي غادي تساوي لك هادي مقسومة على 0.28. صافي غتعطيك هي بي كتساوي لنا 0.36 معدين قريبة 35 متر. بي كتساوي لنا 0.35. اذا بي كتساوي لنا 35. اذا البوطو عندنا غادي يكون كيساوي 30 مضروبة في 35. باش تعرفوا ريوسكم واش صحيح ولا لا تجيو لهنايا حاولوا تقراو السؤال الثاني. شو السؤال الثاني؟ اون سوبوزون que la section de poteau est de 30 fois 35 سنتيمتر كاري. شوف هاي عطاوها لك بحال كيقولوا لك نقولوا كاع ما خدمتي كاع التمرين وما خرجتش لك او بي. هما عطاوها لك باش ما تمشيش خاطئ في التمارين الاخرين. دابا غندوزو للتمرين الثاني ديال en supposant que la section de poteau est de 30 fois 35 calculer le ferraillage de poteau. إلا بغيتي تكالكولي لو ferraillage de poteau خاصك تعاود داكشي ا زيرو. عندنا سيكسيون ريكتانغولير. اذا لاندا كتساوي لنا 2 جذر 3 فوا اي اف على ا. عندنا 2 جذر 3 فوا اي اف قلت لكم هي لا لونغور دو فلومبون هي 2.9. ا هي الصغيره. ديما البوطو ديما الا كان عندك هنا البوطو عندك ا فوا بي. ا 30 و بي 35 ديما كتكون هي الصغيره. ديما بقاو تختاروا هي الصغيره هي القيمه الصغيره في البوطو. اذا لاندا ديروا تطبيق عددي غتعطيكم 33.486 وغادي تلقاو بلا لاندا صغيره على 70 وغدوزو عاوتاني لاندا صغيره على 50 وغادي دوزو لوي وغدوزو لهنايا. دوزو الالفا كتساوي لنا 0.85 على 1 زائد 0.2 على لاندا على 35 او كاري. غادي ديروا تطبيق عددي. ها هي لاندا اللي خرجت ليكم غتعطيكم لاندا كتساوي لنا 0.7185 وغادي دوزو الالفا غادي دوزو البي ار. وحنا عندنا سيكسيون ريكتانغولير. هاي هنا كتخدموها في سيركولير الا كانت عندك دائره. هنا كتخدموا الا كان عندك مستطيلي ولا مربع بحال دابا عندنا بوطو ما يمكنش يكون دائري. المهم عندنا بي ار كتساوي لنا ا ناقص 0.02 مضروبه في بي ناقص 0.02. عندنا ا هي 0.30 كما قلت لكم هي 0.30 و بي هي 0.35. ها هي ا عندنا 0.30 ناقص 0.02. اذا و بي عندنا 0.35 ناقص 0.02. اذا بي ار كتساوي هي 0.0924 متر كاري.
راه بالمتر كاريه. المهم شنو غادي دوزو، غير تساليوها اللي غتجيو لهاد العلاقه اللي كتقول لك التيور اكبر، التيور اكبر من ان يو على لاندا ناقص بي ار فوا اف سي 28 على 0.9 غاما بي على غاما اس على اف او. غنديرو هاد التطبيق عددي. ان يو خرجت لكم هي 1.125 و الفا كتساوي لنا 0.7185. غنقصو منها بي ار. بي ار راه خرجت لينا هنايا هي 0.0924. ها هي غادي نعوضوها ونضربوها في 22 اف سي 28 عطينا في المعطيات كتساوي لنا 22 في 0.9 في غاما بي. قلت لكم في الحاله العاديه كنديروا 1.50. الا قالوا لكم كومبينيزون اكسيدونسيال كديروا بلاصه هاد 1.50 كديروا 1.15. الا قالوا لكم كومبينيزون اكسيدونسيال كنضربوها في غاما اس. غاما اس شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا 1.15 في الحاله العاديه. الا قالوا لنا كومبينيزون اكسيدونسيال كديروا ليها 1.1. ها هي هنايا غاما اس عندنا في الحاله العاديه 1.15، ولكن الا قالوا لك كومبينيزون اكسيدونسيال كديروا ليها 1. وفي غاما بي حتى هي الا كانت 1 في الحاله العاديه 1.50، وفي الحاله الا كانت شي اكسيدون 1.15. صافي غديروا تطبيق عددي غتعطيكم 0.000 13786 متر كاري. غتضربوها في 10 أس ناقص 10 أس 4. غتضربوها في 10 أس 4 باش تحولوها للسنتيمتر كاري. غتعطيكم هي 1.3796 سنتيمتر كاري اللي كتساوينا هي 1.38 سنتيمتر كاري. ملي غتمشيو لداك الطابلو ديال الحديد غتلقاو جوج ديال العشرة كتعطيك 1.57. شي قريبه فايت هاد القيمه هادي ولكن بشويه. المهم راه 1.57 1.38 ما تكونش قل، ما تكونش 1.36 1.15 خاصها تكون ديما اكثر من 38 للفوق. 38 39 40 ما لقيتش من فوق 38 شويه، لقيت 1.57 جوج ديال العشرة. المهم ملي كتخدم هاد التيوري كتجي كتخدم امين. ها هي امين كتساوي لنا هي سوبيريور ديال ا 4 يو و ا 0.2%. وشو كيفاش كتحولها انت؟ كتحولها لهكا. اش كتعطيك امين شنو اكبر او تساوي الماكس ديال 4 يو و 0.2 بي على 100. غتاخد الماكس ديال هادو، يا اما هادي يا اما هادي. وشنو هي اي؟ نوريك اي. وشنو هي اي؟ شنو كتساوي لنا؟ دابا عندك هذا هو البوطو فيه 30 هنا 35. كدير هاد 0.30 زائد 0.35 كتضربها في جوج. لونغور في لارجور نضربو في جوج. هذيك هي اي. وهاد بي هادي شنو كتساوي لك؟ كتساوي لك هي هاد 30 فوا 35. كتساوي لنا 30 في 35. اما اي كتساوي لنا 0.30 زائد 0.35 مضروبه في جوج. هنا شنو درنا؟ ها هي درنا التطبيق. ها هي اي كتساوي لنا 0.30 زائد 0.35 مضروبه في جوج. وهاد بي هادي عوضناها ب 30 في 35. 0.2 مضروبه في 30 في 35 على 100. ملي حسبنا هادي عطاتنا 5.2 سنتيمتر كاري، وملي حسبنا هادي لقينا 2.1 سنتيمتر كاري. شكون اللي كبيره؟ 5.2 سنتيمتر كاري. ها هي خدينا امين كتساوي لنا 5.2 سنتيمتر كاري. وعندنا التيوريك اللي خرجنا قبيله 1.3796. غنديروا المقارنه ديالهم. خاص ضروري ما تعطيكم امين كبر من التيوري. المهم غادي دابا نكالكوليو
لي زارماتور ترانسفيرسال. كيقول لك غنكالكيليو لي زارماتور ترانسفيرسال. المهم هاد الحديد دي اكبر من الحديد ماكس، الحديد اللي خرج لك ماكس. شكون هو الحديد اللي عندنا ماكس؟ خرجتني نهاية الحديد ديال 10، حديد ديال 10 الكبير ديما. ها هي حطيتها هنايا وقسمتها على 3. هذه علاقة غتعطيك 3.33 مليمتر. ما عمرها غتكون 3.33. الا خرجت لكم 5.33 2.55 ديما كتاخدو 6. ولكن الا عطاتكم 6.66 ولا 6.70 كتاخدو 8. ما عمرها كتكون 3 ولا 4 ولا 5. كيكونوا هنايا كيكون فهاد الحديد دي كيكون عندك غير 6 7 8 الفوق، 6 8 10 يعني. ودابا غادي نحسبوا لي سباسمون دي كادر. عندنا تي اصغر من انفيريور ديال 15 حديد مين 40 سنتيم ا زائد 10 سنتيم. شنو كتعني هذه؟ الحديد مين كتعني لك الحديد الصغير كاع. حنا عندنا الحديد الصغير، حنا عندنا هنايا 2 ديال 10. ولكن باش نكملو حنا البوطو ديالنا، البوطو ها هو، حنا عندنا البوطو هو هذاك هكا هكا. هنايا شنو هما هادو 2 ديال 10. ولكن شنو غادي دير هنايا؟ خاصك تكمل بهم، غتكمل بجوج ديال 8. هادو ديال المونطاج باش يكملوا لك البوطو ديالك. وشنو غادي دابا تاخذ الصغير؟ شكون الصغير؟ واش 10 ولا 8؟ 8 هي اللي صغيره، غادي تاخذها تحطها هنايا. ها هي حطيناها هنايا 40 سنتيم ها هي اللي قلنا لكم في الاول. قلت لكم كاينه فوا بي. هي الصغيره، عندنا هي 30 و بي هي 35. ديما هي الصغيره، هي حطيتها هنايا 30 زائد 10. صافي غادي تحسب هنا تعطيك 120 مليمتر. هنا 40 سنتيم، 3 زائد 10 هي 40 سنتيم. هادي غتحولها للسنتيم غتعطيك 12 سنتيم. 40 سنتيم غادي تاخد انفيريور. شنو كيعني لك انفيريور؟ انفيريور هي الصغيره كاع. شنو هي القيمه الصغيره كاع اللي خرجت ليك؟ خرجت لينا 12 هي الصغيره. هي تي كتساوي لنا 12 سنتيم. ما عمرك كتاخد 12، كتاخد 15 20 25 30. اذا عطاتنا 12 سنتيم غادي ناخدو ونابخوند تيك ايغال 15 سنتيم. ودابا غادي نحسبوا الفراغ اللي ما بين الحديد اللي غادي يكون الفراغ ليسباس اللي غادي يكون ما بين الحديد والكوفراج، ديك الخويه اللي ما بين الحديد. دابا غادي نحسبوا شحال غادي تساوي لنا. سي اكبر من الحديد ماكس. عندنا الحديد ماكس ها هو، راه قلت لكم ها هو 10. قلت لكم ها هو 10. قلت لكم هذا هو الماكس وهذا المين. عقلوا عليه، هذا الماكس وهذا المين. ماكس هي 10 مينيم، غادي تحولها للسنتيم غتعطيك 1 سنتيم. سي اكبر من 1 سنتيم. اذا راه هاد السي من هنا لهنايا غتكون 1 سنتيم، من هنا لهنايا 1 سنتيم، ومن هنا لهنايا 1 سنتيم. مازال غادي نرسم لكم في السؤال الخامس الشيما. دابا تنكملوا التمرين. المهم ها هي هنايا 2 ديال 10 وهنايا 2 ديال 8. الكادر ليبيسور ديالو ها هي 6 فاش احتاجيناها. هادشي فاش احتاجيناها في ليبيسور في الحديد. شنو الحديد؟ النوع ديال الحديد ديالو ها هو النوع 6. وليسباس 15 اللي خرجت لينا ها هي تي 15 فاش احتاجيناها.